حياكم الله من عاصمة الثقافة والتراث رجال المع. راح نزور أهم المعالم التراثية ونجرب أحلى أكل بالأنامل السعودية. حياكم الله. مرحبا ألف، يا هلا وسهلا، مرحبا بكم يا أبو أحمد، مرحبا مني. يا مرحبا. الله يحييكم، مرحبا ألف يا أبو أحمد. الله يطول عمرك. طبعا هذه الهدية بسيطة طال عمرك مقدمة لك. الله يطول لي عمرك. من أخوك إبراهيم فتحي. طبعا هذا الوشاح من عند حالك. هذا الوشاح يمثل أحد أهم يعني معالم ثقافتنا. هذا يسمى باللهجة المحلية يسمى اللحاف، وباللغة العربية وبالأدب العربي يسمى البرد اليماني أو البرد الحبري، وهو كان من أحد أفضل الأردية للنبي عليه الصلاة والسلام. طبعا يستخدم 10 استخدامات: وقاية وعمامة وصلاة، ويسجى به الميت، وأيضا كذلك يغطى به النائم، وله عدة استخدامات. فالله يحييك ومرحبا. الله يطول عمرك، مليون يزيدني شرف صراحة. هلا وسهلا. الله يطول لي عمرك حبيبي. الله يحفظك. اشرح لنا بس على شنو العشب اللي هذا المرخ والسلع. المرخ الناس اللي اسفل سلع. سلع. هذا سلع. زين شنو خصائصه؟ بس الطعم؟ هذا يهدي النار. يهدي النار. والمرخ هذا سلامه مفصول ما بين اللحم. اللي يفصل ما بين اللحم. ايوه، ولو طعم ولو نكهه. بعد ما تغطونها كم تاخذ تقريبا وقت؟ تاخذ لها من ساعه و20 دقيقه الى ساعه ونص. ساعة ونص، من ساعة 20 دقيقة إلى ساعة ونص. هذا السلع. هذه السلع. وهذا المرخ. هذه اللي تكون تحت. هذه تحت على الحديد على طول. هذه على تهدي النار. هذه عشان تهدي النار، وهذه عشان تعطي الطعم. الله، هذه المرخ. هذه المرخ. شجرة المرخ تفصل بين اللحم. الحين بعد في طبقة ثانية حق الله المرخ. الله على طول. الحين يحطون طبقة ثانية. هذه الثالثة هذه. هذه الثالثة الحين. الله. هذه المرخ. الله. عادة في كل مرة كم ذبيحة؟ والله ما يسوى الايام، يعني بعض الايام مع الايام البراد في محايل نذبح زياده. يعني نذبح. الحين هي تقريبا هذه كم ذبيحة؟ هذه 15. 15 ذبيحة. اي والله. انا لاحظت بن عواض انه ما تحطون ولا بهارات ولا شيء على الطبيعه. بعد الملح الملح بعد ما يطلع اللحم. بعد ما يطلع اللحم تملحون بس. الله. اي والله. كم عمر التيس تقريبا يكون؟ والله من شهرين الى شهر ونص. هذه اللي تصلح للحليب. من شهرين. الصغار اللبني. الله. من شهرين لشهر ونص. ايوه، لان لها طريقه خاصه هي الصغار هذه، واللحمه تحتفظ باللون ما يتغير اللون. ما يتغير لونه. الكبار لازم يتغير لونه. لانه لباني يعني. هاي لباني. الزم لي هنا. يلا الحين خلاص جهز، تقدر الحين تكمل شغل. اللي ما خمك.
هذا بعد ام الخير. طبعا الحين تجي طريقه التمليح الحين، ها بن عواد؟ اي قط شوي. ايوه وسمع عنك الله يبيض حياكم الله. اهلا وناسنا مرحبا بكم. هذا يطلع جماعه. يا سلام يا سلام يا سلام، طعم روعة. ملح بس ملح. بن عواد يقول لي اللي يميزها ان التيوس لبانية ومن شهر ونص شهرين يكون عمرها. طبعا ما يحطون عليها لا بهارات ولا شيء، لما تستوي شفتوا بن عواد بس حط عليها ملح. شيء خطير تبارك الرحمن. طبعا انت شفت خطوات اعداد الحنيذ من بدايته، من ذبح الذبيحه الى تشريقها الى تغسيل المرخ والسلع طال عمرك الى تنظيف الروس الى حمدها والى الاخير الى السفره. حياك الله. الله يحييك. الله يطول عمرك. تم الله يحييك. تفضلوا. بسم الله. هل يستاهل العناء يا ابو احمد؟ بدون مبالغة أحلى حليب جربته في حياتي. بالعافيه. الله يعافيك. بالعافيه. لذيذ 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 بمعنى الكلمة. ما حط بهارات من اعشاب. ملح بس ملح. واللي محلي الموضوع التيست صغير، شهر ونص شهرين لباني. هذا عادي يخليني اخذ تذكرة واجي عشان اكل عنده ترى. طبعا طريقة الحنيذ معروفة منذ آلاف السنين، وهي طريقة شواء عن طريق دفن اللحم داخل إما تنور أو داخل حفرة في الأرض وإضافة لها بعض الأعشاب مثل اللي شفناها. نفس الشيء. السر في العشبة هذا. في العشبة هذا هي اللي تعطيها الطعم. هذا طعم ولا لحم الخرفان؟ وش السر؟ إنه يرعى في مجبال يا أبو أحمد. هذا يرعى في مجبال ويطرح له طال عمره، لذيذ. ويطرح له من شجر، يقص له من شجر تهامة سدر والظهيان، يقطع له يوميا اهله ويرعونه فيه. عشان كذا ودائما اللحم على المرعى. اذا المرعى زين شوف ما شاء الله شلون مشحم، شلون مع انه صغيره. هي صغير ايه ايه حتى الرز عندهم لذيذ. الله يحييكم، مرحبا ألف يا أبو أحمد. طبعا اليوم في رجال المع وفي قرية رجال في ضيافة الخالة أم إبراهيم. إن شاء الله ذا اليوم بتقوم بإعداد يعني أشهر الأكلات الشهيرة في قرية رجال. أول طبخة راح تسويها أم إبراهيم العريكة. البر والسمن والعسل. طبعا هذه أشهر أكلة عندكم هنا في المنطقة، أشهر أكلة في منطقة عسل. ثم بعد ذلك تسوي لنا المغش. المغش هو قدر حجري توضع فيه مجموعة من المكونات مثل الخضار، مثل السمك، مثل اللحم، مثل كثير من المكونات. وبعد ذلك تقوم أيضا كذلك بخبز لنا، خبز الميفا أيضا كذلك الشهير في المنطقة. وهذه يا أبو علي
هذا خبز الميفا طال عمرك. وهذا خبز الميفا أيضا كذلك يسميه الحالي. الحالي مصنوع من الدقيق الأبيض. طبعا وهذا الحين أم إبراهيم راح تعد لنا العريكة وتقوم بخلط العجين بنفسها. طبعا دائما تكون عجينة العريكة مختلفة عن عجينة الخبز. عجينة العريكة تكون لينة عشان يسهل بعدها عركها، لأن العريكة أخذت من اسم العرك وهو المزج. تفضل يا أم إبراهيم. بسم الله. طبعا ذا الحين يا أبو أحمد هي تمزج العجينة حقت العريكة وتقوم بتجهيزها. زي ما أسلفنا في السابق أنه عجينة العريكة تكون عجينة خاصة، تكون لينة. طبعا تقوم بمزج العجينة الحين في انتظار الميفا علشان تجهز بس على الحطب. يحمل جمر. واكيد على الحطب الطعم غير. طبعا اكيد. ما شاء الله. اكيد. طبعا ذا الحين ام ابراهيم بتسوي طبق ثاني من اشهر الاطباق ايضا كذلك في رجال الماء. ومن اهم المنتجات ايضا كذلك لحم التيس. او التيوس الادهم او الحمر، التيوس الجبليه. شنو مكوناتها؟ طبعا تختلف على حسب الرغبه، في بعضهم يحطون خضار وفي بعضهم يجعلونه شيء بسيط يضيفون له مكونات بسيطه مثل الملح، الخشن، مثل البصل، الكمون، الاشياء بسيطه يجعلونها شيء بسيط، يجعلونها اشبه بالسليق. طبعا السر في المغش هو السر في القدر القدر نفسه الحجري. يعطي نكهه. ابو علي كم تاخذ وقت في الميفا؟ طبعا طريقه الطبخ هذه الاولين والناس المحليين يسمونها سبار، الطبخ الطويل، يعني ياخذ له فتره طويله. فهذا احد الاطباق اللي ياخذ له فتره طويله، ياخذ له الى ساعتين طبخه على نار هاديه، يتعمق بس ويتشرب، ياخذ راحته ويتشرب نكهه الخشب. طبعا ذا الحين ام ابراهيم بتجهز لنا الخبز، تجهز لنا الاقراص، تفردها فرد، عرفت؟ وهذه طريقه اعداد الخبز، تجهيز الخبز. تجهيزا يعني باستعدادا للميفا. طبعا ذا الحين هي تمسح الميفا تنور تجهيزه عشان تخبز الخبز على شيء نظيف. ذا الحين تفرد العجينه. تفرد العجينه على حسب الشكل المرغوب. هذه اول واحده المحله وتحط عليها الحليب وحبه مسكر وحبه البركه. طبعا يا ابو احمد المنطقه مشهوره بغلاتها الزراعيه ومنتوجاتها الزراعيه مثل البر والسمن والعسل. والمنتوجات الزراعيه منتوجات المزارع تدخل في تقريبا 90% من اكلنا. ما شاء الله. فهم يعدون بها الخبز، وايضا كذلك يعدون بها معظم اكلهم العصيد، الثريف، الهريس، كلها من منتوجات الزراعه من منطقه عسير. إلى حتى هذه اللحظة لا يوجد بيت في رجال الماء في منطقة عسير يستغني عن هذه المكونات، السمن، العسل، البر. وكلها مكونات عضوية. كلها مكونات عضوية وطبيعية. نعم. بتحط ذا الحين المغش. طبعا هذا المغش نعم. طبعا المغش ياخذ له ساعتين. فذا الحين بتهبه ذا الحين داخل الميفا. طبعا وتقريبا الخبز ياخذ له من 10 دقائق إلى 15 دقيقة. بتخفى الخبز وبتشيل الخبز أول وتخلي المغش داخل الميفا. وتخليه على راحته، يطبخ على راحته. نعم يستوي على راحته. طبعا ذا الحين آخر مرحلة من مراحل خبز الميفا. وحطت الفحم فوق. طبعا تحط الجمر. تحط الغطاء عشان يستوي، عشان تصير توازن في الاستواء من فوق من تحت. اليوم تفاجأت من ابو ابراهيم، غير الطبخ اللي ما شاء الله عليها شاطره فيه، فنانه تشكيليه. طبعا يا ابو احمد هذا الفن هو فن محلي له عده مسميات. طبعا عندنا في رجال الماء وفي منطقه عسير يسمونه القط والزيان والنقش. طبعا في السابق كان تستخرج الالوان، تستحدث الالوان من مواد طبيعيه. طبعا هذا الفن الجميل يا ابو احمد جميل. كان الاولين يزينون به جدران منازلهم من الداخل، المجالس والمداخل والاسياب. طبعا هذا الفن اصبح من ضمن التراث العالمي، رشح وسجل من ضمن التراث العالمي لليونسكو كتراث غير مادي من رجال الماء ومن منطقة عسير. كثير من الأنماط الموجودة في هذا الفن مثل المثلثات اللي تشوفها أمامك،
المثلثات هذه. طبعا تختلف مسمياتها، ففي ناس يسمونها محاريب وفي ناس يسمونها بنات. عرفت؟ وهذه اللي فوق النقاط هذه طبعا أخذ الاسم القط، طبعا أصل الكلمة في اللغة العربية قط، قطع. وأيضا كذلك المعنى الآخر نقط، قط. لذلك تجد في كثير من تفصيلات هذا الفن نقاط. طبعا كانوا يبدأون به باللون الأسود ثم يقومون بتلوين هذا الفن. طبعا هذه المحاريب أو البنات أو المثلثات، طبعا هذه يسمونها التعذيق، وهي كناية عن عذوب الشجر، لأنهم كانوا مرتبطين ببيئتهم. أم إبراهيم استحدثت بعد ألوان جديدة. طبعا، وأم إبراهيم هي أيضا كذلك رائدة في هذا الفن، فأضافت هذا الفن إلى المشغولات اليدوية مثل الفخاريات. وأضافت أم إبراهيم من تمييزها أضافت لها الألوان الحديثة. شوف، من أحدى اللوحات النادرة، وهي تعود للفنانة الرائدة فاطمة، جدتي فاطمة علي أبو قناص. ونعم. طبعا هي رائدة من رائدات الفن في قرية رجال، وهي من آخر الجيل القديم الذي كان يشتغل هذا الفن على أساس الطرق والأساليب القديمة. الله يرحمه. وأم إبراهيم ما شاء الله صارت تعمل يعني نسخ صغيرة، مشغولات. شوف، ذائقة للأجيال الحديثة يا أبو أحمد، ما شاء الله عليك. الأجيال الجديدة. وأيضا كذلك تعمل يعني زي ما تقول منسوجات، هذا كله نفس السوفينيرز يعني، وهذه مالت وتعمل منسوجات على القماش. اسلام عيد هذا أم خبز، إبراهيم. هذا طبعا هذا خبز الميفا الحالي المدهون بالحليب. طبعا البر في العاده والمغش، البر ياخذ الوقت اطول لانه يعني الياف غليظه، وهذا الياف خفيفه فياخذ الوقت اقصر من البر. أقل. طبعا اكله العريكه ماخوذه من صفه اعدادها، وهي العرك. العرك هو اضافه لها السمن والعسل. طبعا الخطوه الاولى العرك، ثم بعد ذلك تشكيلها في أطباق الخشب. طبعا يفضل دائما يقدم في الصحاف الخشب، لأنه سبحان الله الصحاف الخشب تحفظ ريحة السمن وتحفظ العريكة لمدة طويلة حارة. يعني العريكة جاء المسمى مالها من العرك. نعم. وهي كانت أكثر حاجة تعد للضيف، أكثر شيء تحطها تجهزها وتحاول تشكيلها على قد الصحفة الخشب طال عمرك. طبعا تدخلها في الصحفة الخشب طال عمرك، وتجعل في وسطها زي الحفرة طال عمرك لإضافة السمن والعسل. طبعا يراهنون على المكونات هذه لأنها من أرضهم. هذه آخر خطوة اللي هي العسل، ولها اسم إضافي بر وسمن وعسل. بيض الله وجه أم إبراهيم. طبعا سوت لنا الفطور على ضيافتها وعلى شرفها في هذا اليوم. طبعا سوت لنا خبز الميفا الحالي والبر طال عمرك، وسوت لنا هذه العريكة الجميلة اللي بالسمن والعسل، وسوت لنا طال عمرك المغش باللحم والمرق طال عمرك. فتفضل تم الله يطول لي عمرك. أحمد ومرحبا مليون. طبعا العريكة يا أبو أحمد توكل بالأصابع. نعم. يلا. طريقة أكلها 3. أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. تؤكل بالطريقة هذه وتغمس على قدر الرغبة طال عمرك في السمن والعسل. بسم الله الرحمن الرحيم. والله عجبني طعمها أبو علي، لذيذة طبيعي، كلها مكوناتها طبيعية، وبعدين طعم السمن والعسل معطيها إضافة. طبعا دائما العسل يستقر أسفل في إذا حبيت لازم تغمس عدل. يسمون الأولين البر أبو مرطتين، لأنك تمرطه مرتين. أوكي. مثل ما قلت تطعم فيها اللي هو الحطب، طعم الحطب. نعم. طبعا السمن والعسل هو اللي معطيها طعم طبعا زيادة. كانت تصنع بشكل خاص جدا في المناسبات.
مناسبات الزواجات، مناسبات الختان، مناسبات الأعياد. صباح العيد هذا يعتبر طقس من طقوس العيد. بعد صلاة العيد عريكة ولحم حنيف. في النادر جدا أن تجد أسرة من الأسر الألمعية لا يفطرون هذا الفطور. يعني كلهم فطورهم يوم العيد طبعا. العريكة مع الحنيف. مع الحنيف. والله أنتم اللي عسل. الله يسلمك. الله يطول لي عمرك. طبعا يسمونها، وأيضا كذلك من أسماء العريكة طال عمرك كبش بلا عظم. كبش بلا عظم. يعني كأنك ذبحت كبش للضيف. طبعا ننتقل يا أبو أحمد للطبق الثاني، المغش. هذا المغش. المغش، وزي ما قلنا مكوناته كثيرة، ففي ناس تحبه طال عمرك يكون بسيط زي كذا باللحم طال عمرك. وشفنا انه اخذ ساعتين. ما شاء الله ياخذ ساعتين. في بعضهم لا يحب يضيف له زي الخضار. بسم الله، سم الله عدوك. بسم الله. طبعا القدور الحجرية هذه تسمى عندنا مغشات. مغشات. وفي نوعين، في نوع منها فخار وفي نوع منها حجر. بس الحجر هي اللي تعطي الطعم. الحجر والفخار ايضا كلها سوا، لكن الحجر اصلا هو اقوى. اصلا لذيذة. شفت السر الطعم هذا؟ هذا السر طعم الخشب المصنوع. لذيذ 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 تبارك الرحمن. طبعا وكانوا سكان رجال وسكان جامعة يتفننون في إعداد المغشات بالأخص في شهر رمضان. شهر رمضان لأنه ياخذ فترة طويلة وعندهم وقت يعني فراغ طويل من الظهر إلى المساء، فكانوا يوشون ويشعلون الموافي الظهر تقريبا، ويقومون بإنزال المغشات وإسقاطها داخل الموافي ويخلونها ترتاح داخل الميفا حتى المغرب. يجي المغرب وقت أذان المغرب وقد تحولت المغشات إلى ألذ أكلة ممكن تأكلها في رمضان. ما شاء الله. طبعا وليست المغشات محصورة فقط على الإدامات أو على المرق، أو ممكن تطبخ فيها أي شيء زي الهريس. يعني الهريسة تسوونها منها. الهريس طبعا هريستنا في المنطقة هنا مختلفة عن الهريسة. طبعا هريستنا في المنطقة هنا مكونة من البر، ولكن تطلع زي الرز بالضبط. الله يغنيك ويكثر خيرك، بيض الله وجهك، ما قصرتي على هالأكل اللذيذ وعلى هالضيافة، ما قصرتي أم إبراهيم. بيض الله وجهك وخلف الله عليك أم إبراهيم. هذه هدية من أم إبراهيم، الله يطول عمرها، حق والدتي. ما قصرتي، بيض الله وجهك، الله يطول عمرك. مرحبا، يلا حيه. الله يحييك، يطول لي عمرك. أهلا الله يسلمك، يطول لي عمرك. الله يخليك، الله يسلمك. يا مرحبا، شرفتونا في مكان. الله شرف يحييكم. لي، الله يطول لي عمرك حبيبي. حياكم الله ومرحبا. هذا الأستاذ أحمد آل بن مكنس، طبعا من قبيلة بني صلب. ونعم. صلب في أعالي قمم رجال الماء، ونحن الآن في قرية راس المسنة، إحدى قرى رجال الماء العالية. اشتهرت هذه القرية منذ مئات السنين بتصدير وزراعة البن الألمعي الخالص. الله يحييك، مرحبا ألف. شرفتونا في جبل صلب في مكاننا في راس المسنة. الله يحييكم. هذا متحف الوالد، نفرجكم عليه. تفضل. طبعا المتحف متحف الوالد يحيى مدوس رحمه الله، هو من أسسه وبنطلعكم عليه. الله حياكم الله، مرحبا ألف. الله يحييكم، مرحبا. الله يحييك. هذه المقتنيات كاملة، مقتنيات جبلنا في جبل صلب، وفي رجال معامة كل محافظة رجال المع يفتخرون بمقتنيات التراث القديم. هذه كاملة على يد الوالد، جمعها كاملة، ومن البر أن أبنائه يحافظون على ما أسسوا آبائهم وأجدادهم. بارك الله فيكم. هذه جميع المقتنيات اللي
تشوفونها كاملة في هذا المتحف. محافظة رجال المع اشتهرت بزراعة البن. زراعة البن من أبا عن جد، متوارثينها من زمن قديم. ولا البن موجود، لكن أعادوا أكثر المزارعين أعاد إحياء الإرث، وهو يعتبر إرث قديم في محافظة رجال المع. وعندكم البن أنواع ولا نوع واحد؟ والله لا، عندنا هو الآن يصنفون البن أصناف، لكن بننا في رجال المع كله واحد. نعم، كله بن واحد، وجميع المواقع في رجال المع مناسبة لزراعة البن. وما شاء الله توك انت نعم. قهويتنا من قهوتك. نعم. من مزرعتك ما شاء الله القهوة. مزرعتنا هنا مزرعة طبعا مزرعة اسمها مزرعة الروابي، يعني سميناها مزرعة البن مزرعة الروابي. هذا الدخن. هذا الدخن. هذا الدخن طال عمرك كانت تعتبر نوعية من الحبوب، نوعية فاخرة من أنواع الحبوب، يستخدم في جميع أنواع، للخبز، للثريف، للعصيد. طبعا هذه الذرة طال عمرك، والذرة البيضاء، وأيضا كذلك عندنا أنواع كثيرة من أنواع الذرة. وهذه الأنواع أسلحة قديمة جدا بعد ما شاء الله. نعم، كلها قديمة، كلها تراث. طبعا في السابق كان الهاجس الأمني مئات السنين، كان الهاجس الأمني هو الهاجس الأكبر. كانت رافد اقتصادي، يعني الوالد كان يعطينا قصص قديمة، كانت رافد اقتصادي ما بين رجال المع ومناطق أخرى. المناطق أخرى الزراعات اللي عندهم يسمونها مقايضة، يعني مقايضة، تعطون البن مقابل شيء ثاني. بالضبط. وكانت رافد اقتصادي في المنطقة. صحيح، هنا يعني جبالنا هنا مرة شيباننا نجلس معهم من زمن قديم، كل ما في بيت اللي عنده مزرعة بن. مزرعة بن. نعم، في رجال المع كاملة. ما شاء الله. طبعا يا أبو أحمد الدلال هذه كلها الدلال طال عمرك لها مسميات ولها أنواع كثيرة. طبعا هذه كثيرة ما شاء الله. هذه الدلال، يعني الدلال النجدية، منها البصرية ومنها الدمشقية ومنها، لكن دلالنا احنا يا رجال المع هي اللي تراها أمامك، هذه نسميها جبنة. الجبنة نعم صحيح. طبعا هذه القهوة من مزارع البن، من مزارعنا. ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. أحلى شيء إنك تشرب القهوة فريش من عنده، من مزارعة، من المزرعة، من المزرعة، وما شاء الله مسويها، وتشوفون ما شاء الله فريش على كيفكم. بالعافية. الله يعافيك. الله يعافيك العافية. مرحبا ألف يا أبو أحمد. يا مرحبا. حياك الله. ختامها مسك في اليوم الأول بإذن الله. طبعا احنا الحين في ضيافة أم علي. أم علي هي إحدى الأسر المنتجة، طبعا لهم تنظيم خاص عندنا وتنظيم حكومي عندنا. طبعا هي تقوم بعملية الضيافة والطبخ الأكلات الجبلية المشهورة في منطقة عسير. يا سلام. حياك الله. الله يحييك، يطول لي عمرك. يا مرحبا، الله يسلمك. مرحبا ألف يا أبو أحمد. حياك الله في ضيافة أم علي عند من يسلم. الله يسلمك. أهلا وسهلا. الله يعطيك العافية أم علي. الله يعافيكم. شنو طبخت لنا اليوم؟ والله معرق ومشغوثة ومسيلة. خبز مسيلة. انزين، شنو مكونات المسيلة؟ مسيلة يا ابوي دقيق هند مع دقيق بودرة شوي وخميرة من اليوم اللي قبل، نحط عليها قطعة صغيرة ونخمرها لمدة 3 ساعات وبعدين نخبزها هنا في الطاوة. يعني قبلها بيوم انت تحضرينها؟ ايوه قبلها بيوم. المشغوثة اللي هو دقيق الذرة مع لبن وسمن وعسل. والمعرق اللي هو بصل وطماط وثوم واللحم.
يلا. نصبها في القدر. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط هذه زيه اسمها موي. المشغوثة. المشغوثة. شنو حطيتي عليها ام علي؟ مويه. المويه. قد اللبن قد مويه. اي. وشوي ملح. وشوية ملح. يعني نفس مقدار اللبن تحطين عليها مقدار موية. نفس الشيء ماي. مويه. وهذا دقيق هذا صح؟ شوي دقيق. دقيق. اي. طبعا لازم تحريك مستمر. لازم تحريك مستمر. اي. هذه كل الاكلات تتميزون فيها في ابها. والتصابيع طبعا باللبن. بس نحطها كريات في داخلها، بدل ما نحط الدقيق نحطها كريات وبر. اي. شلون تعرفين انها استوت هذه المسيلة؟ بالحرف. بالحروف. من الحروف. اي. ما شاء الله. خلاص صار فيها فقاعات خلاص. مكوناتها بسيطة يا ام علي. اي. جدا بسيطة. تسلم ايدك ام علي. الله يسلمكم يا رب. ريحة السمنة فاحت من المكان. خلاص. المسيلة جهزت. خلاص. من الأطباق المشهورة عندهم في أبها المسيلة. وهذه طبعا أم علي ما قصرت، سوت لنا المشهورة. وآخر شيء اللي هو العسل يا أم علي. آخر شيء اللي هو المعرق. المعرق نحط يا طويل العمر والسلامة اللحم مغسول مقطع. هذا جدر الضغط أم علي. الله الله. أي نعم. نحط البصل والطماطم. نحط شوي ثوم. الشاهي. هذه بهارات. البهارات مشكلة. أخيرا نحط الطماطم. بسم الله. خليه شوي. ايه. كم ياخذ تقريبا أم علي؟ من 20 إلى 15 دقيقة. زين ما يطول. يعني تقريبا 25 دقيقة. يكون جاهز إن شاء الله. يكون جاهز بإذن الله. ما شاء الله ريحته تجنن يا ام علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ يا أبو أحمد بالمشبوثة. طبعا المشبوثة في السابق كانت تؤكل بالأيادي. نعم. الحين تطورنا. الحين تطورنا ناخذ هم الآن. بسم الله الرحمن الرحيم. العسل والسمن. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا في السابق كانوا يعدونها للضيف، كانت تؤكل في مناسبات خاصة، ولكن نحمد الله الحين مع تزايد النعمة صرنا ناكلها في كل وقت. الحمد لله رب العالمين. بسم الله. طبعا طعمها لذيذ حامض وحلو. عشان اللبن الرايب اللي داخلها. اللي محليها الحموضة والعسل. اللي محليها الحموضة اللي فيه والعسل. وهذه تنوكل طول اليوم. في الغالب تؤكل في الصباح، ولا في الزمن السابق كانت تؤكل على حسب الحاجة وعلى حسب التوفر الموجود عندهم. متى ما المكونات المتوفرة عندهم سووها، بس في الغالب انها كانت تؤكل في الصباح. طبعا الطبق الثاني يا ابو احمد هذا المعرقة. هذه اللي معرقة. وليش سموها معرقة؟ لانهم كانوا في السابق ابانا وجدانا كانوا يضعون ويصنعون اللحم مثل العروق. عشان كذا قطع يعني متوسطة، ليست بالصغيرة وليست بالكبيرة. طبعا كانت تؤكل بالخبز المتوفر لديهم، وفي الغالب أن الخبز المتوفر لديهم هو خبز الذرة المسير اللي هو المسير. نعم. بسم الله. بسم الله. سر الطعم فيه حموضة صح؟ حموضة، هذا السر، هو الحموضة هذا. والسر في الإسفنجي هذا هو التخميرة. تخميرة العجين نفسها، ويضيفون لها الشتاية أو الشتيوة يسمونها. الشتيوة هي خميرة سابقة. بعض الحريم وبعض النساء عندنا في المنطقة العسير تحتفظ بالشتاية أو الخميرة اللي يخمرون بها الخمير أو المسيلة، تحتفظ بها من عهد جدتها.
هي قالت ام علي انا الخميره من قبلها بيوم مسويتها. اي ما شاء الله. طبعا يحتفظون بها الفترات طويله، وكلما نقصت الخميره اضافوا عليها. اسفنجيه وفيها حموضه احلى ما فيها. هذه اللي محليها. هذه اللي محليها. انا توقعت من المكونات، توقعت انها بتكون حلوه، طلعت لا والله، طلعت حامضه مع المعرقه، يعني تعطيك طعم صراحه لذيذ. ولا غلطه، اكل بلدي شعبي لذيذ ما شاء الله. اللي انا عاجبني مسيله، صح؟ مسيله. وسبحان الله الحموضه اللي فيها. وترى تؤكل مع إيدام أو مع معرقة، أو تؤكل مع الشاهي، تضاف لها التمر، تؤكل مع كل شيء مسيل. يعني لها استخدامات كثيرة. لا، تأكلها مع اللبن، تأكلها مع الشاهي، تأكلها عصاري، ساعة العصاري تأكلها الصباح، خبز لكل الأوقات. بسم الله. طبعا هذا يا أبو أحمد، هذا القرص، وفي ناس من هالمنطقة يسمونه دوح. طبعا يستخدمون كثير من المكونات من منتوج الأرض، إما ذرة أو بر أو شعير أو خمير، نفس المسيلة أو خمير. طبعا يخبز في الميفا. الميفا هو التنور. سمى الله عدوك. الخبزة يعني متينة يعني. أيوه. هذا سر الخميرة اللي هي الشتاية. طبعا للمسيلة لها شتاية خاصة فيها، وللخبز الدوح أو الأقراص له خميرة خاصة فيه. توقع فيها طعم البر. هذا بر. بر. هذا بر. فيها بر. سبحان الله. شوف الخبز في المنطقة هنا هو المين كورس أو الطبق الأساسي في المنطقة. يعني عندكم أكثر من الرز الخبز. طبعا الرز يعني ما دخل في المنطقة إلا عام 1250 هجري. قبل ذلك كانوا كل أكلهم يعتمد على الخبز. إنتاج المزارع، إما ذرة أو شعير أو دخن أو بر أو حاصلات المنتجات الزراعية الأخرى. فكان الطبق الرئيسي دائما الخبز يجي بعدها كل المكونات تندرج تحت الخبز. طعم البر واضح في الخبز. ومنطقة عسير يا أبو أحمد، منطقة عسير اشتهرت منذ مئات السنين بالبر العسيري، لدرجة أنهم كانت المنطقة تصدر البر العسيري إلى خارج المنطقة. كانوا يصدرون في الزمن الغابر إلى اليمن، إلى أفريقيا. طبعا المبادلات التجارية بين منطقة عسير وأفريقيا واليمن منذ مئات السنين، فكان يتم تبادل تجاري ضخم، فيعطونهم مواد ويأخذون مواد. وكان من ضمن السلع الأساسية هو والعسل. ما قصرت أم علي، سوت لنا أطباق تمثل مدينة أبها. ابتدت في المشروثة والمسيلة والمعرقة، أطباق جدا لذيذة ما قصرت. لا تنسون الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، ولايك وكومنت، ولا تنسون الحبيب تشتركون في قناته في الانستغرام. الله يحييك يا أبو أحمد، ومرحبا ألف، والله يخلف على أم علي، ومرحبا مليون في منطقة عسير وفي أبها. حياك الله. الله يحييك. هلا وسهلا. 3 2 1. مرحبا بكم. لحظة. حياكم الله من قرية حياكم الله من عصر وتحديدا حياكم الله من عاصمة الثقافة والتراث. يلا مرحبا بكم. لحظة ما بقولها بطريقتي. لحظة ويت. يلا حياكم الله من قرية رجال الماء. راح نزور الأهم الثقافية
وراح نجرب احلى اكل اجين. 1. حياكم الله، حياكم الله من عاصمة. اكشن زي اكشن. سي اكشن. Say action. يلا زين. يلا اكشن. طبعا يا ابو احمد شفتها جميع اسف مرة. ما عليك ما عليك. لكم شو اسمها نسيت. ما عليك. اجين. سي اكشن. اوكي تلهم اكشن. طبعا تمثل اجين. تسلم ام علي ما قصرت صراحه. اجين ولا تنسون الحبيب